السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة وصفات إسماعيل. اليوم سأشارك معكم وصفة رائعة للتخلص من السعال الحاد والتهاب الحنجرة، كما يساعد على تنظيف الرئة وتنظيف الجسم من السموم. أول مكون هو البصل الأحمر. من بين فوائد البصل الأحمر، يساعد البصل الأحمر في مكافحة الجراثيم والالتهابات، كما تعمل الزيوت فيه على الحد من شدة السعال والشفاء من نزلات البرد. ويخفف هذا النوع من البصل الحساسية التي تصيب الجسم لاحتوائها على مادة تساعد في ضبط عمل الهرمونات المنشطة للحساسية التي يرافقها الحكة وسيلان الأنف، كما يحافظ على صحة القلب والأوعية والشرايين. نقوم بتقطيع البصل الأحمر قطعا صغيرة في إناء بهذه الطريقة. بعد تقطيعها بهذا الشكل قطعا صغيرة كما تلاحظون، نقوم بإضافة 2 فصوص ثوم. كما نعرف أن الثوم هو مضاد حيوي طبيعي وفوائده علاجية مذهلة بفضل الزيوت التي تحتويها النبتة. يحفز الثوم على إنتاج العصارات الجهاز الهضمي، كما أن تناوله يساعد الجسم على امتصاص المعادن كالحديد والمغنيسيوم بشكل أعلى. لذلك فهو مفيد جدا للأمراض فقر الدم ونقص الحديد، كما أنه يساعد على التوازن الحمضي القاعدي داخل الجسم ويعالج الزكام. نقوم بتقطيع الثوم بهذه الطريقة كذلك نفس الشيء قطعا صغيرة، ونضيفها إلى المكون السابق البصل. بصراحة وصفة رائعة ومذهلة، ستلاحظون الفرق من أول استعمال. مكونات بسيطة موجودة في كل بيت، فقط تابعوا مع الوصفة إلى الأخير لتستفيدوا بإذن الله. بعد تقطيع البصل بهذه الطريقة وكذلك الثوم، نضيف المكون الثالث وهو الليمون. بالنسبة لليمون نحتاج فقط نصف ليمونة، نقوم بعصرها. كما نعرف أن الليمون غني بالبوتاسيوم وهو معدن مهم للحفاظ على الأوعية الدموية اللينة والمرنة، مما يساعد بدوره على خفض ضغط الدم المرتفع. كما أن الليمون يحتوي على فيتامين بي وهو يساهم بدوره في تحسين ضغط الدم ويحافظ على صحة القلب. نضيف العصير إلى باقي المكونات. أما بالنسبة للمكون الرابع وهو الزعتر، كما أن نعرف أن الزعتر له فوائد عديدة وعظيمة. يستخدم الزعتر للتخلص من حالات السعال التي تصيب الإنسان، كما أنه يعمل على علاج الالتهابات التي تصيب الشعاب الهوائية ونزلات البرد، وله دور في التخلص من الإنفلونزا، وهو مفيد جدا للجهاز الهضمي وعلاج البلغم وحالة الحمى والسعال الشديد. نحتاج فقط ملعقة صغيرة من الزعتر. أما بالنسبة للمكون الأخير وهو عسل النحل، نحتاج فقط ملعقة أو ملعقتين من عصير النحل. نخلط المزيج جيدا ونتركه مدة 6 ساعات أو طوال الليل، ثم نشرب ملعقتين كبيرتين قبل الذهاب إلى الفراش، وستلاحظون الفرق إن شاء الله من أول استعمال. بعد مرور 6 ساعات كما تلاحظون نقوم بعصر المكونات أو وضعهم بهذه الطريقة ونستخلص العصير.
كما تلاحظون طريقة سهلة، ونتحصل على كمية معتبرة من عصير البصل والثوم والزعتر والعسل وكذلك الليمون. كل هذه المكونات رائعة ومفيدة لعلاج السعال الحاد والنزلات البرد. كما قلت لكم أنه يساعد الجسم للتخلص من السموم وكذلك تنظيف الرئة والالتهاب الحنجرة، وهو لذيذ جدا كما تلاحظون بهذه الطريقة. كما قلت لكم هذه هي وصفة اليوم. إذا أعجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.